الله يسعد مساكم جميعا من أراضي بلدة الذيابية والمنزل المعزب حسين علوان بمناسبة الزفاف الشاب أحمد علوان، إن شاء الله ألف مبروك. سمعونا كفل العريس. أفراح آل علوان عشيرة الهواجة معزبنا يقول 100 أهلا وسهلا بالجميع. يحيي لكم هذا الحفل الفني الساهر، أضخم تسجيلات ومراكز الراضي بإدارة أبو بلال الراضي. حيوا معي حامل الكاميرا الذهبية الأستاذ بلال الراضي. حي معي مايستر الأورقات الأستاذ ربيع السودي. حي معي شاعر الجولان، شاعر المجوز الأرغول طلال ناصيف. معكم مطرب هذا الحفل الفنان علاء العذر. كل السهرانين معنا متى سهلا. أرجو المشاركة بالدبشة مع عزيز وضيوف. كل التحيات لمهندس الصوت يوسف نلعب بيها. ألا يا اللي رايح لسوريا سلمنا، يابا يا اللي رايح لسوريا سلمنا، الليالي بيد الغرب يا أحمد أخاك سلمنا. الله الله الله. والله يا ابن الهوات يا احنا اللي ما طلعنا بعناية، والله يا ابن الهوات يا احنا اللي ما طلعنا بعناية، ولا طلعنا بسلنا يا الزمان جار علي يما يا حبيبه يا يما. أرجو المشاركة بالدبشة مع عزيز وضيوف. أرجو المشاركة مع عزيز وضيوف حتى الدبشة تكرمت علينا. اللي يحب العريس وأهل العريس حتى الدبشة. يلا معزبنا يقول 100 أهلا وسهلا بالجميع، وأرجو المشاركة بالدبشة. روح يلا فوق يا طلال، فوق روح. اي فضونا الساحة والكل على الدبشة تكرمت علينا. يلا ها. نعم يلا الفوت وعدب جاي الحاضرياني، صلاة النبي تشبع وتعيني. الفوت وعدب جاي الحاضرياني، صلاة النبي تشبع وتعيني. الدرهم العاقل ضيع 200
درهم العقل بيعوا 200، درهم الزاني بيعوا مليانة. يلا اسمع يلا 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 هاي هاي هو يلا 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 المشاركة بالدفشة مع عزيز الضيوف. البسمك يا احمد حي الحضواري، حياة دبشة وداير ميدوري. الله البسمك يا احمد حي الحضواري، حياة دبشة وداير ميدوري. يا ابن علوان منك مشكواري، اهلا وسهلا بل شرفونا. يلا يلا ها نعم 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 اسمع الله الله يا طلالة وللو على ولو على وعلى من شاف احبابي على وللو على ولو على لو من شاف احبابي على والله ياخذ دنيا دين اسحاق واخلف كل الشايب تتعذب وانا. يلا يلا ها اسمع نعم نعم روح يا ابن نصيف روح يلا ارفع ارفع يلا اسمع الله الله نعم نعم المشاركة أفراح العلوان عشيرة الهواجة مع الزبنة حسين علوان يقول مثال سهل بالجميع. أرجو المشاركة الشباب الديابية، أرجو المشاركة بالدبشة. نعم نعم الله الفرح لأحمد راتو مبروكي، ربعك نشامة وجوه النوكية.
الفرحك يا احمد لا مبروكي ربعك نشامه وجوه النوكيه يا بن علوان وتملك النواكي عارس مدلل عندنا اليوم سرع سرع يا ابن ده. نعم نعم أبناء المرحوم عطية علوان يقولوا 100 أهلا وسهلا للجميع. يلا يلا ها اسمع المشاركة